سميتي نسرين، عندي 20 سنة وبغيت نعاود لكم القصة ديالي. فاش كنت صغيرة كبرت مع بابا وماما بحالي بحال الدراري الصغار، ولكن وقعنا والوالدة ديالي غتموت فاش وصلت 13 عام. فوقاش مات ماما مات معاها كلشي، الحنان، الحب، الدفء اللي كنت كنحس بيه. وبابا مبقاش بابا، تقول هو قتلني نهار مات ماما. بدات الاحوال صعيبه، حتى نعيش معاه وانا مسكين مع خالتي، ولكن اللي ما كنتش عارفه هو اني نهار من الحبس داخل الحبس خوف. واش وصلت 14 عام قرروا يزوجوني. 14 عام قالوا غيزوجوني، ما تبقى عندي نيت طفوله، متبقاش عندي قرايه، مبقاش نقرا، يخرجوا عليا. قررت ما نخليش هادشي يوقع ليا انا. فاش قلت لهم لا بداو المشاكل، وانا نقرر نهرب ونخدم في الديور. صافي بديت الخدمه في الديور، قلت غنبدا نخلص شويه لم يخدم على راسو ونخلص قرايتي. العائله الاخرى مع من خدمت كان كيتعداو عليا، صافي ما قديتش نجلس معاهم وانا نهرب ونخرج نمشي لمركز حمايه الطفوله. قالوا لي راح نخليك تقراي. المركز الاول فين حطيت شنقول لكم كان مسدود، ما نقدر ندير والو، ما نقدر نخرج. ولكن الحمد لله ردوا لي البال، باغا نقرا قرايتي وما يسكن واحد المركز منفتح شويه اكثر. صافي بقيت في داك المركز، ولكن النظره ديال المجتمع شي شكل قاصحه كتهرسك. انا ودابا ديك البنات اللي معايا ما اختاريناش نكون في ديك المركز، ولكن ولينا خواتات هازين بعضياتنا، وما خلينا المجتمع راه يهرسنا، ولكن راسنا مازال عالي. المركز ممكن ليا نجلس نقرا قرايتي، نعيش الطفوله ديالي بحال اللي كان خصها تعاش. واخا مع النقص ديال الاب والام ما حسيتش بشي حاجه، ما حسيتش بشي فرق كبير. عطاو لي فرصه نعيش. ما تزوجتش وانا صغيره، وقررت بانه ولا واحد المره غنتزوج عن طول. الحمد لله انا كنقرا قرايتي، مازال ما كملتش، مازال ما نقدرش نهز راسي، ولكن واحد الوقيته عقدت نهز راسي وراسي عالي، ومازال كاين الامل.